بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في قناتكم وقناتنا قناة نكهتي أنا وابنتي. طبق اليوم كمونية وكبدة مشرملة. المكونات: كيلو كبدة دجاج منظفة مغسولة، 5 سنات ثوم كبار، ملح حسب الرغبة، 3 حبات طماطم مرابية، كاس زيت، 2 أوراق رند، التوابل: مغرف صغيرة معمرة كمون، مغرف صغيرة فلفل أحمر حار بودرة، مغرف صغيرة كزبر، ربع مغرف فلفل أسود، مغرف صغيرة طماطم مصبرة، نصف مغرف هريسة. للتزيين: فلفل أخضر حار مقطع و2 حبات طماطم مقطعة. بسم الله. نحط في مقلاة كاس زيت على نار كي يسخن هذاك الزيت. نحط الثوم اللي هرسناه مع الملح قبيل كما وفاتني الفيديو. نحركوه مع بعضهم مليح، ما يتحركش الثوم، هاكا نقوم بالتحريك المستمر. نحطوا الكبده تاع الدجاج مع 2 ورقات رند، نحركوا مع بعضهم. كيما راكم تشاهدوا، نديروا لهم رشه مليحه كمون، نعاودوا نخلطوهم مليح ونخليوهم على النار حتى يتقلاو مليح مليح وياخذوا اللون كيما راكم تشاهدوا. نفرغوهم في صحن، نحطوهم على جهة في نفس المقلاة، في نفس هذاك الزيت نحطوا الطماطم المرابية، نحركوها مليح مليح. نحطوا الطماطم الهريسة ونزيدوا نحركوهم مع بعضهم كيما راكم تشاهدوا. نديروا التوابل: الفلفل الكحل، الفلفل الاحمر والكزبر، ونحركوا ونخليوها تتقلى مليح على نار هاديه. بعد ما تقلات ردوا عليها الكمونيه اللي قصدي الكبده اللي طابت قبيل. نحركوهم ونحطوا عليهم الطماطم والفلفل مقطعين، ننقصوا عليهم النار ونخليوهم يتكتكوا مع بعضهم. وكي يطيبوا نديروا لهم رشه كمون مع الاخر، نطفي ونقدمها. وشهية طيبة للجميع وبصحتكم. إلى اللقاء.